تبهج قبيلة آل عمودة وقبائل بني واهب أن تكونوا ضيوفهم في هذا المساء الرائع. والله يحييكم إحسان ما صرت عليه مواطيكم ومرحبا بكم. أبى على شيخ قوم تحسب حسابه، شيخ الولد شيخ في الماضي وذا الحين. هلا مرحبا مليون بغليم وشيبان، وهلا بالشباب اللي نهجنا هالشيبانه. ألف مبروك زواجك يا الأسد من ضمير ما حمل غير الغلا. تستاهل العنوة وتستاهل أنت الغلا، وتستاهل الحب والتقدير والاحترام. قولوا ما شاء الله يا ابن العلا، ضابط وشاعر وسيف انحسام. ومن لا يشكر الناس ما يشكر الله عز وجل. بالود والله الذي لا إله إلا هو نودنا أن العافية تهدأ، نهديها لجميع من حضر. أنا في هذا المقام كفائي لبوي والأخواني والقبائلي.